إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن على المسلم مع وجود تقنيات الذكاء الاصطناعي ذات القدرة على التقليد والخداع عليه أن يتحرى ويتثبت فيما ينشر في وسائل التواصل، فلا تصدق كل ما ترى أو تسمع أو تقرأ، ولا تسارع بنشر كل ما يصل إليك، لقوله صلى الله عليه وسلم: كفى بالمرء إثما أن يحدث بكل ما سمع. صححه ابن حبان. عباد الله، إن الذكاء الاصطناعي اليوم يستغل استغلالا كبيرا من قبل أهل الشر، محب الفتن وناشر الفوضى ومقوض الأمن، في نشر الشائعات والإرجاف وإفساد العلاقة بين الراعي والرعية وهدم النظام الأسري وإسقاط الثقة لأهل العلم الراسخين فيه. فكونوا على حذر تام من أي مادة مسموعة أو مرئية أو مقروءة تخدم هذه الأفكار وتسعى لتحقيق هذه المقاصد، وذلك بالإعراض عنها وعدم نشرها وعدم الانسياق ورائها. عصمني الله وإياكم من أسباب سخطه وغضبه. عباد الله، صلوا على خير خلق الله، فقد أمركم بذلك ربكم فقال عز من قائل علينا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فقال عليه الصلاة والسلام: من صلى عليه صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد، وارض اللهم عن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفق ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وولي عهده الأمير محمد بن سلمان. اللهم وفقهما لما تحب وترضى، وخذ بناصيتهما للبر والتقوى. اللهم هيئ لهم البطانة الناصحة الصالحة التي تدلهم على الخير وتعينهم عليه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان، واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنك أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنت الغني ونحن الفقراء، أنت الغني ونحن الفقراء. أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.